السلام عليكم، مساء الفل على احلى ناس في الدنيا. طبعا زي ما انتم شايفين انا طالع بالقط بتاعي عشان انا طالع اتكلم عن الفيديو اللي انتشر على السوشيال ميديا بتاع الشيخ وليد اللي هو الاخ الجزائري امام مسجد ابو بكر، اللي كان واقف بيصلي التراويح وطلع القط على كتفه زي ما احنا شفنا في الفيديوهات. او بصوا زي ما انا هعرض لكم ده جزء منه، حاجه في منتهى الجمال. القط يا جماعة مخلوق يدل على الراحة، يعني هو نفسه يدلك على ان في راحة في المكان ده ولا في طاقة سلبية. لو في طاقة سلبية هتلاقوه بينهر، لو في طاقة إيجابية بتلاقيه على طول يتآلف ويتناغم كده مع البني آدمين اللي موجودين ويقعد جنبهم وبيتأثر جدا. وعايز أقول لكم إن القطط دي مخلوقات فعلا زي ما سيدنا النبي وصى بيها، مخلوقات جميلة. كان حاضر سيدنا المصطفى كان ينهوا الناس ان هم يعذبوهم ويقول لهم انهم طوفون بنا، انهم طائفون بنا. ودي حقيقه، اللي بيربي قطط زي حالاتي كده هيعرف ايه معنى الكلمه. هم لما بتيجي انت تصلي بيطوفوا حواليك، لما اجي اذكر سيدنا النبي يقعد جنبي وينام، لما تيجي تقرا قران تلاقيه بيتناغم ويقعد يطوف حواليك كده كانه بيطوف حوالين الكعبه، ويروح قاعد بعد كده يسند نفسه عليك. عندهم نوع من الحساسية في التعامل ملوش حل، كأنك بتعامل بني آدمين. يعني عايز اقول لكم الاخ اللي قاعد جنبي ده مقموص مني عشان انا جيت من بره وما طبطبتش عليه زي ما هو متعود، فهو زعلان. وبصوا هو اللي بيربي قطط زي ما بقول لكم هيقف القطط لما تتقمص منك يديك ظهره، ولما يبقى مبسوط منك يقعد جنبك. لان الشيخ وليد واضح ان هو حد يعني رؤوف ورحيم وعارف يعني ايه اسلام. فمن اصول الاسلام انك تبقى رحيم بالمخلوقات، مش شرط بس بالبني ادمين، من يرحم يرحم. والشيء التاني اللي نطلع منه يا جماعه ان نخلي بالكم من حاجه، الحيوانات دي بتحس بينا. فيا ريت لما نلاقي حيوان في الشارع، بلاش الاطفال والناس اللي احيانا بيبقى عندهم نوع من الدمويه وسيكوباتيه مش سليمه، عليهم بيعذبوهم ولا بيحدفوا عليهم طوب ولا كلام من ده. في الاول وفي الاخر دي مخلوقات الله، ده هم اتخلقوا زي ما انت اتخلقت علشان يسعوا في الارض، فانت سيبه يعيش في ارض الله، ما تاذوش. بدل انت مش قادر تاكله او تعطف عليه، على الاقل ما تاذوهوش. ويا رب دي تكون رسالة حلوة لكل العالم عشان يفهموا ان الاسلام دين محبة ودين رأفة. يا ريت كلنا نهتدي بأسوتنا وحبيبنا سيدنا المصطفى من جاء رحمة للعالمين، ونبقى فعلا رحماء وسفراء للرحمة في كل حتة ومع كل المخلوقات. والله على الشيخ وليد طبعا رسم بورتريه من المحبة والجمال على كل السوشيال ميديا. وأقول لكم ايه، ربنا رحمن رحيم، ارحموا ترحموا. السلام عليكم، تتمسوا بالعافية.